لا غرابة الأحوال، لقد اشتد بالجوع وقلت الفرائس بسبب الصيادين. سأخرج لعلني أجد شيئا أسكن به جوعي. وأخيرا ها قد وجدت فريستي، سأقترب منها أكثر فأكثر دون أن تلاحظ وجودي. إنني فريسة صغيرة نحيفة لم تسد رمقك. انظر إلى ذلك الغزال السمين، سيشبعك بلحمه الشهي. ما أسرع هذا الغزال وما أسوأ حظي. أين الأرنب؟ أين ذهب؟ أين اختفى؟ يا لا حماقتي، لقد هرب.